ولكن بعد ما ناتسكو فضلت مستغربة من الوضع الكويس اللي موجود في حكاية الفناء، والبومة جت قالت لها أكيد لأ، الوضع مش هيفضل كده. ساعتها قعدت تقول إيه الطائر الغريب ده، لأن في مختلف المواقف كل شوية أيا كان بتعمل إيه يظهر لها مفيش فايدة. فقعدت تقول مهما عملت مهما حصل مهما كنت بعمل إيه الطائر ده يظهر يقول لي مفيش فايدة مفيش فايدة، عمال يظهر لي من كل حتة مفيش فايدة. قامت معصبة مرة وجارية وراه، قام قايل لها برضه مفيش فايدة من ده. قالت البتاعة دي معصباني قوي، في إيه هنا، ليه هو اللي مفيش فايدة مفيش فايدة. ولكن هنا خلاص هي حددتها كهدف ليها إنها تمسكه. قالت أنا متأكدة إني شفت الحاجة ده في مكان قبل كده. فبعتت لكيو قال لها لقيت حاجة حلو. لقيت إيه؟ لقيت الطائر ده. لا إحنا ممكن نلاقي إن الطائر ده زي كاناتسكو. زي إزاي يعني؟ يعني معظم السكان البلدة ديت مفروض موجودين من 9 ممالك، والطائر ده ما عندوش أي احتمالية إن هو يكون من مملكة تانية، فبالتالي ممكن يكون من مملكة الواقع زيك كده. ولكن في مكانين بس بيظهر فيهم الطائر ده، الأول هو حواليك كاناتسكو، والتاني هو طبعا بنعرف ان هو عن الملجأ بتاع ديستني. وهنا المفروض ان هو بيظهر لديستني، فديستني الله طائر جميل قوي، خد كل خد كل، تحب تاخد وردة؟ فالطائر يقرب من الوردة، يقرب بالراحة، ولكنه أول ما بيقرب تقوم ماسكاه على طول. ناتسكو مسكته، تعالى لي بقى، فاكر انك هتقعد تهرب مني صح؟ ولكن مفيش فايدة. قاموا مربطينه. دلوقتي انت مين وجيت منين وايه هو الهدف بتاعك؟ مفيش فايدة، ما تسألنيش. حلو قوي، خلاص جاستس، خليكي مستعدة، اول ما اقول لك خلصي على طول. وانت يا ديستني روح قولي للعيال ان هم هياكلوا طائر النهارده ولحمه رهيبه هنشويها النهارده ما تقلقيش. ولكن هنا لما بيتجمعوا حوالين العيال فالطائر يقول ديستني. ديستني دي المفروض ان هي بنت جميله، مش الشكل اللي موجود ده، الحاجه العضليه دي مش ديستني. بس ديستني دلوقتي جميله، لا قامت راسمه شكل تاني، هتلاقي دي ديستني، ده الشكل اللي المفروض يكون عليه ديستني مش الشكل الحالي ده. قامت ماضيه تحت باسم مؤلفه حكايه الفناء. قال ثانيه، هو مش ده توقيع المخرجه؟ ثانيه، هو انت المخرجه بتاعت حكايه الفناء؟ ايوه، ولو كنت انا مخرجه حكايه الفناء. ايه ده بجد؟ لا مستحيل، ازاي؟ فالناس تقول إيه ماله المخرجه يعني ايه؟ دي المخرجه اللي عملت حكايه الفناء بتاعت عالم من انمي، دي رهيبه قوي، ده انا معجبه بيكي من وانا صغيره، سلمي عليا سلمي عليا، انا شفت كل الحاجات اللي انت عملتيها، شفت كل البلوري اللي انت انتجتيه، ينفع تعملي لي هنا اي توقيع باسم هيروشي ناتسكي سان؟ قامت مضيالها بس من غير سان، يعني احترمي نفسك. الله انا مبسوطه قوي دلوقتي، انا بقى معايا ارث عائلي ان انا اخدت امضى منك، كنت معجبه بيكي قوي ورحت اشتغلت في نفس الاستوديو اللي انت اشتغلت فيه علشان اكون عامله زيك. ولكن ثانيه، فكره ان انا عمري ما قابلتك فعلا كنت متضايقه. ثانيه، هو مش انت متي؟ انا قريت على الخبر بتاع وفاتك. ايه ثانيه، معناها ان انا مت انا كمان؟ يعني ده التناسخ بقى. بس ثانيه، انت ازاي بقيتي طائر؟ ايوه انا مت وبقى عندي اجنحه. ايه ده كده؟ طب ما ايه ده؟ طب وانت بقى عندك ايه؟ انا تقريبا يعني بقى معايا العصايه دي اللي برسم بيها. لا دي حاجه موجوده في العالم الحقيقي عادي، يعني انت ما عملتيش حاجه في حياتك، يعني ده الرسم اللي انا كنت بتاع بستخدمه. حاولت تكسره، تعالي هنا بس بتعملي ايه؟ تكسري ايه؟ انت مجنونه، انت بتخططي فعلا انك تستخدمي القوه بتاعت الرسام ده علشان تعدلي حكايه الفناء. حتى لو حاولت تصلحي الفيلم بتاعي كله فما فيش فايده. انا اصلح حكايه الفناء؟ انا عمري ما اعمل حاجه زي كده، انا بحب حكايه الفناء. حكايه الفناء هو الكتاب المفضل بالنسبه لي، انا مهووسه بيه من ساعه ما شفته اول مره وانا عيله في السينما. حس كده اللي بتغلب الفراغات، يعني عشان هما بيغلبونا بيحاولوا يموتونا ويهاجمونا. قالت لها بس بعد اذنك ينفع مش كل حاجه اقولها تحسبي لي انا قلتها في قد ايه؟ قالت لها لا، لان من ساعه ما انت ظهرت في القصه الوقت الاجمالي للفيلم بيزيد. انت ما تعرفيش اصلا عشان وقت الفيلم يبقى مظبوط انا كنت بعيط قد ايه وانا عمال احذف مشاهد اكتر واكتر من الفيلم ده علشان يناسب وقت العرض. ايه ده؟ يعني كان في مشاهد محذوفه؟ طب ما تقدري تحكي لي عنها؟ لا مش هقدر اقول لك صراحه. فانا بقول لك انصحك اهو، ارجعي للعالم الحقيقي تاني. ايه ده بجد؟ ينفع ارجع؟ طب ازاي؟ معرفش، اكتشفها بنفسك. ايه ده؟ طيب بس مهما حاولتي نهايه الفيلم متحدده بالفعل، زوال له قيد التنفيذ، فمهما حاولتي مفيش فايده. وقامت طايره معرفش ازاي وهي متربطه. فكيو قام قايل لها يعني ايه؟ يعني ايه تقصد بزوال لوك ده؟ هي فضلت مصدومه كده باللي اتقال ده. ولكن بنشوف لوكو قاعد مع اونيو في الحانه، فاونيو بيقول له كنت عايز تكلمني عن ايه؟ قال له كنت عايز اشوف لك كده، يعني اتكلم معاك في مشكله يعني شويه كده، كانت هي مش ليا بس يعني لصاحب صاحبي. قال له صاحب صاحبك؟ هو انت اصلا ليك صحاب غير يا ابني؟ ما احنا عايشين مع بعض من يوم ما اتولدنا، ليك صحاب انا ما اعرفهمش؟ قال له خلاص يا عم انسى انسى. قال له لا خلاص خلاص، وريني حكايه صاحب صاحبك، انا كنت بهزر معاك يعني، فين صاحب صاحبك دوت عنده مشكله ايه؟ انت ممكن تقول لي اي حاجه ما تقلقش. قال له يعني غالبا هو بيحب بنت كده قوي. قام هو مظلوم كده، ايه ده؟ ولكن قام مكمل كلامه لوك قال لان هو حاسس ان هو ما حسش بالاحساس ده قبل كده وما يعرفش المفروض يعمل ايه، وهو مش مركز في حاجه غير على الحب دوت. فقال له لاي مدى وصلت يعني؟ قال له يعني ايه ما اعرفش؟ قال له
يعني ماشيين مع بعض؟ قال له: "يا ابني مش لأ." إيه ده؟ قال له: "خلاص لغاية كده تمام يعني، أنا بافكّر في الجواز." قال له: "إيه؟ إيه ده؟" قال له: "أيوه، أنا شايف إن أي حاجة تتضبّط إن إحنا نتجوّز على طول." قال له: "يعني أنا أقصد يعني طبعًا إن هو ده اللي بيقصده صاحب صاحبي يعني." قال له: "لا، لا، مش صح، مش صح." قال له: "ليه؟" قام هنا صاحبة المكان قالت له: "لأ طبعًا، لإن الطرف التاني هيحس إن هو مخدوع." إيه ده ليه؟ إن أنا أتجوّزه يعني؟ إنّك ما قُلتلوش أصلًا إنّك بتحبه أساسًا، لو فجأة جيت تقول له أنا هاتجوّزك فطبعًا هيتخض. قال له: "يعني إيه؟" قال له: "يعني قُل له الأول إنّك بتحبه وبعد كده نشوف موضوع إنّك هتروح تتجوّزه ده الأول." قال له: "آه، يعني تكشف له عن مشاعري." "أيوه بالضبط، تكشف له عن مشاعرك." قال له: "خلاص فهمت ماشي." قامت ماشية. قام هنا أونيو طَب إيه يا لوك استنى يا لوك، يا لوك ما ينفعش الوضع ده يا لوك. قامت الست ماسكاه كده: "وأنت بقى إيه، مشكلتك أنت كمان مشكلة حُب؟ ممكن تقول لي برضه أحلّها لك." "يا عم استني بس يا لوك." فهنا ناتسكو وهي قاعدة مع نفسها قالت يعني فعلًا النهاية متحددة؟ كل ده هيحصل بعد كل اللي إحنا صلّحناه ده؟ في الفيلم المفروض إن لوك بيغرق في اليأس أكتر وأكتر، لإن أصحابه عمّالين يموتوا واحد ورا التاني، بس أونيو ما ماتش ولا ديستني بتموت، ومش شايف إن في حاجة قريبة إنها تعمل لها أي مشكلة، فأنا مش شايف إزاي ممكن الموضوع يختم في الآخر إن برضه هو يُقع في اليأس، ولكن لو المخرجة على صح فمعناها إن النهاية برضه كل حاجة هتتدمر. طب الواقع، طب إزاي أرجع للواقع طيب؟ هل ينفع أساسًا؟ قام هنا لوك قايل لها: "ناتسكو، ناتسكو عايز أقول لِك حاجة مهمة." قالت له: "في إيه يا لوك؟ في إيه يا لوك قُل لي." قال لها: "بُصّي يعني أنا باحبِّك." يالّا، ففضلت مصدومة كده ما بتردش، قال لها: "أنا باحبِّك." وقام ماشي، وهي وكل ده متنّحة، "لأ يا بنتي باحبِّك." ففضلت متنّحة كده، إيه، في إيه؟ ولكن بترجع على آخر اليوم على أوضتها تفكّر كده إيه اللي بيحصل؟ لوك شخصية أنمي أنا باشوفها من وأنا صغيرة، لكن لوك اللي قدّامي ده حقيقي، بيعمل لي أكل وبيقاتل وهو عايش. لأ ثانية، ثانية أنا مُت صح؟ فده مش عالم حقيقي لأ، يعني ده خيال، خيال. فتاني يوم ييجي الصبحية قال: "أيوه دي عالم حاكك لي فناء." فتفضل تاكل عادي كده، لوك يقول لها: "ناتسكو، ناتسكو أنا باحبِّك يا ناتسكو." فتبقى مخضوضة كده، لأ يبقى أنا ميتة، ميتة، أنا اتنسخت أكيد ده مش حقيقي. فيقوم داخل تاني يقوم باصص لها: "أنا باحبِّك." يبقى أنا مش عايش، أنا فعلًا ده مش على حياة، دي الحاجات اللي بتحصل ده غريبة. فلو اللي بيحصل ده فلوك ده ما هو يعني لا، لا، لا خالص، أكيد اللي بيحصل ده مش حقيقي. يعني لوك ده رسمة صح؟ لوك ده رسمة. أنا فاكر برضه إن أنا قريت إن المخرجة كانت بتعمله بأقلام رصاص 3 سنتي، وأنا برضه بارسم بنفسها يعني. فقام معدّي من جنبها قال لها: "أنا باحبِّك." تاني. قالت: "لا، لا، لأ، الخطوط اللي مرسومة ديّة الرسمة دي عمّالة تقول أنا باحبِّك، أكيد ده خيال، ده مش حقيقي اللي بيحصل ده لأ، لأ." ويقعد هكذا وهكذا وهكذا يقول لها: "أنا باحبِّك، أنا باحبِّك، أنا باحبِّك." في أي موقف. فكيو قال: "إيه ده؟ هو ده زوال لوك اللي الست كانت تقصده؟" ولكن أونيو: "يا جدعان وقّف بقى كفاية، كفاية اللي أنت عمّال تعمله في نفسك ده." فقام قايل لها: "أنا باحبِّك." فهنا فضلت مصدومة كده، قالت: "فعلًا أنا المفروض أروح لجلسة الدبلجة، اللي بيحصل ده مش حقيقي." "ألو، ألو، عروس ناسكو معاكم؟" بيقول لها: "في إيه يا بنتي بتعملي كده ليه؟" قالت: "لأ ما فيش قعدات خلاص إحنا مش هنعدّل تاني، غير مش هنعمل حلقات ملخصة، مش عايزة أفكّر في حاجة تاني بعد كده، لأ خلاص، خلاص." البت اتجننت خلاص، لسعت، بيقول لها: "ناتسكو في إيه؟" البت لسعت خالص. فقام رايح على القبر بتاع صاحبه، قعد يقول: "طب أنا عملت حاجة غلط؟ كل اللي عملته إن أنا قُلت لها أنا حاسس بإيه، فأنا أعمل إيه يا جنجر؟ أنا مش عارف أتصرّف إزاي." فهنا قامت جاستس داخلة عليه. مين كان يتصوّر إن لوك جاي يطلب من جانجر نصيحة في الحب؟ لو هو كان ميت وسمعك دلوقتي كان زمانه قام من الخضة يا جدع، ولو كان عايش كان زمانه مات. قُل لي بقى مشكلتك إيه؟ يعني حصل لها كذا، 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 كذا. بجد؟ طب أنت فعلًا كل مرّة بتقول لها كده عشان لمّا تشوفها تقول لها كده كل مرّة؟ أيوه ما أنا يعني مش هتستجيب ليّا كده، فأنا خايف إن أنا هي مش فاهماني، أعمل إيه؟ لأ يا ابني كده كارهاك. إيه ده بجد؟ لأ ثانية هاروح أقول لها، هترجّاها ما تكرهنيش. ياض اهدى اهدى بس، اقعد كده، اقعد اقعد. قام قاعد كده تاني. بُص أنت مش عيل صغير، ما ينفعش تفضل تفرض مشاعرك عليها، هتخلّيها تهرب منك وبس. طب أعمل إيه طيب؟ فهنا توني قاعد مع نفسه، طب لو هو محتاج يتكلم مع صاحب ليه ما اتكلمش معانا؟ هو أنا مش صاحبه القريب؟ ليه يتكلم مع جاستس مش معايا؟ فجاستس قالت له: "بُص أولًا اطلب منها إنها تخرج معاك، مكان غالبًا ما بتروحوش ليه، مكان هي كمان تحب إن هي تروح ليه." طب زي إيه؟ يعني مكان دافئ، مكان رومانسي في الليل كده، شكل كويس، ولكن مكان تكون هي عايزة تروح ليه. طب هي عايزة تروح فين؟ بالمناسبة يعني أنت ليه ما سألتش أونيو على الموضوع ده؟ قال: "لأ ما ينفعش أسأل أونيو." أنطونيو مصدوم كده، "ليه بس أنتم صحاب قريبين." بالضبط. قال له: "أيوه ما أنا عشان إحنا صحاب قريبين فأنا باعتبره واحد من عيلتي يعني، فأنا ما ينفعش أكون عندي واحد من عيلتي وأروح أكلمه عن مشاكل عاطفية، فأنا يعني مش حابب أحرجه في الموضوع ده." فهنا بقى هو الواد بقى راضي خلاص. قام جاستس قايله له: "طب صحيح أنا دلوقتي أظن إن أنا عارفة مكان ناتسكو قالت إن هي تحب إن هي تروح ليه، إيه ده فين؟" فهنا قام رايح خبط على ناتسكو: "ناتسكو، ناتسكو أنتِ هنا؟ عايزة تروحي للينابيع الساخنة؟ هي بعيدة شوية ولكن لو عايزة نروح ممكن نروح مع بعض يعني، إيه رأيِك؟ ممكن نخرج مع بعض نروح عند الينابيع الساخنة." فما تفتحش الباب فيحاول يمشي، فقامت فاتحة الباب قالت له: "ينابيع ساخنة؟" فقاموا ماشيين مع بعض وسط الصحرا لحد ما بيوصلوا للينابيع الساخنة. إيه ده؟ ينابيع ساخنة! مين كان يتصور إن فعلًا في حكاية الفناء ينابيع ساخنة؟ فجاتها هتقلع وعشان تنزل قامت مكسوفة منه، قامت لابسة الجاكيت تاني. قال لها: "بُصّي خلاص ما تقلقيش، أنا هاروح أقعد الناحية التانية هنكون بعيد عن بعض."
ما تقلقيش. فيقوموا الاتنين نازلين في الينابيع الساخنة، وهي تبقى من التعب تريح شوية، يقول لها: إيه ده؟ في إيه؟ في وحش هنا؟ أنا سمعت صوت وحش، أنتِ كويسة؟ فخد باله هو بيهبِّب إيه دلوقتي لأن هو أحرجها وأحرج نفسه، قام راجع تاني لمكانه، ولكن قامت قايلة له: أنا ما كنتش أعرف إن في ينابيع ساخنة هنا. قام قايل لها: جنجر عملها. جنجر؟ أيوه، المفروض إن هو تلقائي كان عايز يستحمى فقام عامل له الموضوع دوّة، عملها بbox واحد كده من إيديه. فعلًا جنجر ملك الصخور يعني بيطلّع من إيده سهّارة، فأكيد يقدر يعمل حاجة زي كده. بس غريبة إنِّك تعرفيه يا عم، أنا عارفها كل البتاع النجوم ال9 دول، فأنا فعلًا باحب الجنود ال9 من زمان من وأنا صغيرة، أنا دايمًا متابعاهم. فقام باصص لها كده: فعلًا بتحبيهم؟ يعني جنجر عمل فعلًا الينابيع الساخنة دي. وقعدت تقلد جنجر والجنود القدام. قام قايل لها: أنتِ بتتكلمي زيهم بالضبط. أيوه، ما أنا كنت باقلدهم من وأنا صغيرة، بس دايمًا ما كانش حد بيفهم أنا باقول إيه. فقام مبسوط كده شوية، قامت قايلة: على فكرة من أول مرة الفيلم اتعرض كانوا في بضايع كتير أوي، طب برأيك كده مين أكتر واحد شعبية في الجنود ال9؟ قال: أنا طبعًا. قالت له: لأ، لأ، في الحقيقة هو أونيو أكتر واحد هو ليه شهرة، شوية ممكن تفتكره ظريف ولكن ما عندوش شعبية من الأطفال. طب ثانية، أنتِ بتحبي أونيو في الآخر يعني؟ يعني ما كرهتوش، ولكن الشخص اللي حبيته أكتر من غيره في الجنود ال9. قام هو فضل مستني كده تقول مين، قامت هي سكتت، قامت قايلة في نفسها كده: هو أنت. أيوه، الصراحة يعني، ولكن مش عارفة إذا كان ده الوقت المناسب إني أقول لك حاجة زي كده. وفضلوا هاديين كده. قام لها: طيب، طيب، يعني مملكة الواقع اللي أنتِ جيتِ فيها دي عاملة إزاي؟ نفسي أروحها برضه أشوف المملكة بتاعتِك، لإن أنا ما أعرفش حد برّه الممالك ال9 بتاعتنا. فقامت باصة عليه كده، خدت بالها إن جسمه مليان ندوب وإصابات كتير أوي. قالت: الندبة دي مش مجرد خطوط رسم أنمي، بالنسبة للوك العالم ده هو العالم بتاعه الحقيقي. في إيه اللي بيحصل لي؟ أنا قلبي بينبض بسرعة أوي، ممكن الحرارة بقى، أنا بدأت أدوخ. فبدأ يقرب منها كده شوية، قامت قالت له: إيه بتعمل إيه؟ في إيه؟ قال لها: في فراغ، في فراغ هناك. فراغ؟ بيعمل إيه الفراغ هنا؟ إيه اللي جاب فراغ في مكان زي ده؟ هو رايح نحو المدينة دلوقتي. طيب أنا هاروح له دلوقتي أخلص عليه، لو هو واحد لوحده ده كويس، كويس إن هو ما خدش باله إن إحنا لسه هنا لغاية دلوقتي. قام رابط نفسه، قام جاي على طول. قامت هي قايمة هي كمان عشان تروح وراه. هنا حاول يهجم عليه ولكنه تفادى الضربة. قامت هي جاية له على طول. هنا بدأ يطلع ليزر عشان يضربه، فقام ضارب ليزر كبير قوي راح على الينابيع الساخنة فجر فيها. فراح يطمن عليها. قامت قايله له: ثانية، الأشعة دي شبه الأشعة اللي أنا رسمتها. يعني إيه؟ معناها إيه الكلام ده؟ ثانية، الينابيع الساخنة. قام متعصب كده: الينابيع الساخنة يا عم أنت بوظت الينابيع الساخنة اللي فيها أول ميعاد بيني وبين ناتسكو. أنت اللي ميعاد إيه يالا؟ في إيه ده؟ أنت بتقولي ده حتى. فقعد يهجم تاني كده، قام هو قعد ياخدها ويهرب بيها وهو متعصب: يا ابن التيت، يا عم الفراغ طفح على الكيل، انا ما عدتش مستحملك يالا، والله خليك تندم انك تظهر في وقت زي ده انا ما صدقت يا جدع. قامت قايله: بص الواد ده غريب، بيعمل حاجات غريبه النهارده. قام جاري كده: يا ستي اقعدي هنا. قامت هو قايل: الله، هنا سلا ارسمي يا ناتسكو، ارسمي يا ناتسكو. قام هو منادي: ناتسكو انا مش عارف اقرب منه بسبب الاشعه، اعملي لي حاجه احجب بيه الاشعه ديت. حاجه احجب بيها الاشعه؟ فهمت. قامت مستدعيه ترابيزه الرسم وابتدت ان هي ترسم رسمتها الجديده. هنا وهي بترسم هو عمال يناديها ويجذب انتباه الفراغ ومركزه معاه، وهو يناديها: يلا بسرعه بسرعه. ولكن هنا عماله تقول في نفسها: في ايه؟ الاحساس اللي انا حاساه ده، انا حاسه بحاجه غريبه، حاسه وكاني في ايه. ولكن هنا قبل الضربه الجايه من الفراغ، اما هو واقف، قامت هي مستدعيه الوحش الجديد بتاعها واللي هو جراندايزر من الاخر يعني. فبدا يضرب الليزر عشان يصد الليزر بتاعه، ولكن مع الضربه ديت ايديه اتقطعت المقاتل ده، وقعد يصد بالدرع بتاعه اللي هي عاملاه له. فقام قايل لها: بصي الفراغ ده لما بيضرب ضربه بيقف شويه كده بين الضربه والتانيه، تقدري تقولي لي الوحش بتاعك هيتحرك ازاي؟ قالت: هيدي 3 خطوات لقدام وبعد كده ينط. قاموا طالعين على ظهره. حلو، لما تيجي الفرصه ويضرب احنا هنهجم على طول. ولكن هنا الفراغ ده قام ضارب ضربه قدر فيها ان هو يقطع دماغ الروبوت ده. هنا فجاه لقينا ان في حاجه بتنور بسرعه، وده كان سيف لوك اللي قام واقف وسطهم كلهم، وسط ما هو ماسك في سيفه بالشكل ده. وهي بصله كده قالت: في ايه اللي انا حاساه دلوقتي دوت؟ ايه ده؟ قام قال: ناتسكو هروسي ناتسكو. قام ناطط عشان يخلص على الفراغ ده في وقت اللي هو واقف فيه وهو بيضرب. خلاص: لا انا بحب. وقام قاسم الفراغ لنصين. وهنا وهما الاتنين طايرين في الهوا بعد ما الوحش اختفى، فضلوا باصين لبعض كده. وهنا لوك قام مبسوط بعد ما شاف وشها، وقامت هي بصله باحساس ان هي محرجه وحست باحساس الحماس. وبكده يكون الحب الاول لناتسكو لحد ما نعرف ايه المستقبل اللي مستنيهم. بس ده اللي كان عندي الفيديو ده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وسلام.